السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وبأفضل حال. وحشتوني كتير قوي. عاملين ايه؟ يا رب تكونوا كويسين. النهاردة هنعمل مع بعض وصفة من احلى الوصفات اللي عملتها. هنعمل طاجن اللسان العصفور بالفراخ زي ما انتوا شايفين كده، حاجة بسم الله ما شاء الله، عظمة. الطاجن بقى ده تخليه يبقى كده اساسي كده على سفرتك، لو عندك عزومه، لو عندك مناسبه. الطاجن ده بجد كده هيشرفك قدام ضيوفك. شايفين بقى شكله وطعمه خطير، وعملناه بمقادير سهله خالص وبسيطه، وما خدش كمان مننا اي وقت خالص. هتخلصيه كده في 10 دقايق، والله ما خدش وقت خالص، وحاجه كده عظمه تشرفك في المناسبات. اللسان العصفور كده مش ماسك في بعضه ومفلفل، كل حبايه كده لوحدها حلوة قوي. تعالوا بينا يلا نبدأ ونشوف عملناه ازاي. اول حاجة جبت كده طاسة على النار، وهحط فيها كده معلقة كبيرة من السمنة البلدي، وهسيبها لحد لما تسخن خالص. عاوزين الطاسة تبقى سخنة والنار بتاعتك تبقى عالية، عشان لما ننزل قطع الفراخ نديلها صدمة. كده نزلت معلقة كبيرة من السمنة البلدي، ممكن تستخدمي زبدة، سمنة عادية، زيت، مش هتفرق خالص. وكده الزيت كده كانت بتشطف، فحطيت الشوية اللي كانوا فيها، ما يكملوش معلقة يعني. هسيب بقى السمنة بتاعتي تسخن كويس، وهبدأ بقى انزل قطع الفراخ فيها. مش هقلبها ومش هقلب فيها كتير يعني، عشان انا عاوزاها تاخد صدمة، ما تنزلش مية، علشان كده تبقاش ناشفة معايا وقت الاكل يعني. بس هي برضو نزلت معايا مية لان انا قلبتها. هسيبها كده النار بتاعتي تكون عالية، يعني الشغل بتاعي كله النار بتاعتي تبقى عالية. هسيبها كده لحد ما احس ان هي خلاص غيرت لون كده من تحت، من الناحية اللي هي على الطاسة، وبعد كده هقلبها. هي في الاول كده لما انا قلبتها ما نزلتش يعني في الاول لما حطيتها ما نزلتش ميه، بس لما بقيت اقلبها بقت بتنزل ميه. فانت ايه، تخلي بالك لما تحطيها تبقى النار عاليه والطاسه سخنه، وما تقلبهاش. وكمان بقى حبيت ان انا احمر كمان اللسان العصفور كده جنبي على ما الفراخ بتاعتي تتشوح. حطيت كده طاسه كده زي ما انتوا شايفين، واحط فيها برضو معلقه كبيره من السمنه البلدي، وعليها كده معلقتين ولا 3 من الزيت. مش هحط كمية دهون كتير وانا بحمر العصفور. وايدي تبقى في اللسان العصفور على طول، علشان ما ياخدش معايا، ما يحمرش كده واحدة وواحدة تتحرق وواحدة تفضل بيضة كده. لازم تبقى ايدي فيه على طول. هضيف بقى معايا كده معلقة صغيرة من التوم على الفراخ، تتشوح كده بجد، بتديلها ريحة وطعم جامد. حطي كده فصين توم وانت بتشوحي فراخ او لحمة، او بتعصجي لحمة يعني، بتفرق معاكي في الطعم كتير والريحة. انا عملت كده حفرة كده في النص، وحطيت معلقة صغيرة من التوم، وقلبت الفراخ وسبتها. شايفين المية اللي هي نزلتها؟ هسيبها بقى لحد ما تشرب المية دي كلها اللي هي نزلتها تاني. وريحة بقى التوم مع الفراخ ريحته فظيعة وجامدة جدا. بجد الوصفة سهلة وبسيطة، ومن أحلى الوصفات اللي أنا عملت معاكم اللسان العصفور بطرق تانية. دي أحلى وصفة عملتها بجد، كان طعمها خطير. كده شايفين الفراخ نشفت خالص من المية اللي كانت فيها. هبدأ بقى انزل عليها كده ببصلاية انا مقطعاها مكعبات كده زي ما انتوا شايفين، وهشوحها مع الفراخ شوية لحد ما تدبل. هقلب كده الفراخ مع البصل لحد لما البصلة بتاعتي كده تدبل. هنزل عليها بقى على طول بالفلفل اللي انا مخرطه. ممكن تحطي بقى ايه، فلفل الوان لو متوفر عندك، وممكن تزودي في كميه الفلفل، وممكن تشيليه خالص يعني لو انت مش حباه. انا عملت قرن فلفل واحد كده صغير، وهقلبه كده مع الفراخ برضو لحد لما يدبل ويتشوح. يعني كل حاجة تنزليها تشوحيها كده مع الفراخ، وكله تبقى النار بتاعتك عالية. وايدي طبعا في العصفور مهدية عليه، وايدي فيه على طول علشان ما يتلسعش معايا. لما شوحت الفراخ مع البصل والثوم والفلفل، بعد كده جبت كده معايا 3 طماطميات انا بشرتهم في المبشرة كده، ممكن تديلهم برضو فرمة في الكبة لو عندك. ونزلت على الفراخ بالطماطم بتاعتي.
ده جه دور ان احنا نحط التوابل بتاعتنا وننكه الفراخ. اول حاجه كده نزلت ظبطت الملح ما اقدرش اقول لك حطي كذا وما تحطيش كذا، الملح بقى على حسب ما انت عاوزه وشايفه الحاجه قدامك. التوابل اللي انا حطيتها بقى، حطيت ربع معلقه كبيره كده من الفلفل الاسود والكمون والبابريكا وبهارات فراخ وكزبره وسبع بهارات، كمون، فلفل اسود، بهارات، 7 بهارات وبهارات فراخ وبابريكا وكزبره. وطبعا الملح ما ننساهوش. هقلب بقى كل الحاجات دي كده مع بعضها، وهدي النار واسيب الفراخ بقى لحد لما تتسبك كده، والطماطم اللي احنا حطيناها تتسبك والفراخ تشرب من الحاجات اللي احنا حطيناها ديت. هديت بقى النار عليها وسبتها. وهنا بقى هبدأ ان انا اقلب في العصفور علشان يتحمر معايا كويس وياخد كلاته لون واحد. طبعا بقى الكلام الجميل اللي احنا عملناه ده كله بقى هنسقيه شوربه، مش هنسقيه بالميه، عشان يطلع معانا جميل وطعمه حلو. طلعت كده كيس الشوربه من الفريزر وحطيته على النار عشان يفك. وبعد ما العصفور بتاعي اتحمر معايا وخد اللون الحلو، ونزلت عليه بالفراخ على طول وهشوحهم مع بعض وهقلبهم كويس، والنار بقى بتاعتي دلوقتي هاديه. وهبدا بقى اسقيه بالشوربه. لسان العصفور بيحب الشوربه كتير. لو انت مش متوفر عندك شوربه ممكن تحط ميه وتحطي معاها مكعب من مرقه الدجاج او مكعبين. انا هزود شوربه كمان لان لسان العصفور بيحب الشوربه كتير، ومش بتخليه يعجن او اي حاجه، يعني بتخليه حلو. هسيبها بقى على نار عاليه تاخد معايا كده ايه غلوتين 3. انا هنا كنت بدوق عشان اظبط الملح، لقيت ان هي محتاجه شويه ملح كمان، زودتها كده ايه ربع معلقه كبيره. وهسيبها كده على نار عاليه تاخد معايا غلوتين 3 علشان انا هدخلها الفرن في البراي. انت ممكن تكملي الوصفه بتاعتك كده خالص على البوتاجاز زي ما هي كده وتسيبيه يكمل سواه، وبلاش مرحله الفرن لو انت مش عاوزه تحطيه. لكن انا حبيت ان انا ادخله الفرن فشغلت الفرن من فوق ومن تحت. وشايفين بقى لسان العصفور بيشرب الشوربه بسرعه. دخلته بقى الفرن، الفرن شغال من فوق ومن تحت. بدأ بقى ان هو يتشرب زي ما انتوا شايفين كده، واستوى وزي الفل، وريحته كانت قلبة الدنيا. طعمه جميل، حاجة كده في منتهى الجمال تشرفك لو انت عندك عزومة او في مناسبة. حاجة كده حلوة، حاجة كده في منتهى الجمال. اشوفكم بقى على خير في الفيديو اللي جاي. مع الف سلامة.